الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. إذا رأى الرجل المتزوج أن الناقة تطارده في المنام علام أن زوجته تشك فيه وتغار عليه بكثرة في الحياة، والله أعلى وأعلم. أما إذا رأى الرجل أنه يشرب من لبن الناقة علام أن هذا الرجل سوف يشفى ويعافى من كل الأمراض التي كانت في بدنه، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الرجل أنه صعد على ظهر الناقة ثم سقط مرة أخرى علامة على تعطيل السفر له، والله أعلى وأعلم. إذا رأى الرجل أن الناقة دخلت بيتا مظلم علامة أنه سوف يسافر سفر ليس فيه منفعة ولا خير، والله أعلى وأعلم. أما إذا رأى الرجل أنه رقب فوق الناقة والناقة يعني مشيت به علامة اللي هو هيسافر سفر وينجح فيه، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأت الفتاة العزباء أنها تركب على الناقة علامة أنها فتاة صبورة في الحياة. أما إذا رأت العزباء أنها تركب بالناقة وتسير بالناقة علامة على زواجها القريب من إنسان مناسب، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة المطلقة أن الناقة تطاردها في المنام علامة أن هناك شخصا متسلط عليها يريد أن يظلمها في الحياة، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأى الرجل المتزوج أن الناقة تدخل على زوجته البيت علامة أن هذا الرجل يرمي المسؤولية كاملة على زوجته في هذا البيت، والله أعلى وأعلم. وعلامة أيضا أن زوجته هذه امرأة صبورة في الحياة، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة الحامل أنها ترقب الناقة علامة على قرب ولادتها ذرية صالحة، والله عز وجل أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة الحامل أن الناقة تهجم عليها في المنام علامة على ضرر يحدث للجنين الأيام القادمة. أما إذا رأى الرجل في عمله أن الناقة تهجم عليه أثناء العمل علامة أن هناك أحد ما يريد أن يؤذيه في هذا العمل، والله عز وجل أعلى وأعلم. أما إذا رأى الرجل أنه في العمل وركب الناقة علامة على حصوله على مكافأة من هذا العمل أو ترقية قريبة في هذا العمل، والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم بهذه التفاسير. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قال سبحان الله وبحمده في اليوم 100 مرة حطت خطاياه وإن كانت مثل زبد البحر، صحيح الإمام البخاري. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من قال 3 مرات صباحا بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم لم تصبه فجأة بلاء حتى يمسي، ومن قالها حين يمسي 3 مرات لم تصبه فجأة بلاء حتى يصبح. الحديث رواه الإمام النسائي والإمام أبو داود والإمام الترمذي والإمام الألباني، وهو حديث صحيح.